وسهم. اليوم نسوي مقالب طول اليوم في المدرسة الشريرة. يلا نبدأ. قبل ما نبدأ لا تنسوا like share subscribe. اليوم نجنن المدرسة الشريرة اللي أنا من زمان ما جنناها. المرحلة الأولى لا تخليها تنام. يلا صنع أو صفارة؟ صفارة. يلا نايم. شخ بعد. طارت من النوم. فجعت. يلا يلا الحين فرج الثانية. شيبن كريم أو شيبن كريم. يلا hot sauce. Okay. خلي في المعلون أسنان شطة. يلا خليها تحترق أحسن، مثل ما تعاقبنا لما نحن ندخل بيتها. شو نقول؟ راح تشرب مي. بحط لها خل. خل okay. خل عشان تحترق اكثر. يلا. ايوه مجنونة. يلا الحين المرحلة الثانية. يلا المرحلة الثانية. يلا الحين مقلب الباب. كاتشب or noodles؟ Noodles. Noodles. يلا اندومي مع بيض. اندومي فرش. Okay شعرها الحين. Bleach. Bleach or color؟ يلا الوان او bleach؟ Bleach. Bleach. يلا شو بيسوي شعرها؟ شعرها بيض او صلع. والله عرفت كيف بسوي، بتصير صلع. احسن صلع احسن. يلا الحين خليها تطيح. زيت او خيط؟ خيط. خيط. يلا طلعت على صلعتها. المرحلة الثالثة. يلا الحين نسوي رياضة. رياضة. Okay. يلا نربط الحبل أو زي السرعة. ايوه شو نسوي؟ نربط الحبل. زيد السرعة. نشوف. يلا يلا. Okay. لا ما ركزت. قلت لك نربط لنا. اختياراتي دوم تفوز 10. يلا حاول مرة ثانية. نربط العاب. يلا. اوه ضربة تعور. يلا الحين شو الاثقال؟ الحين شو الاثقال؟ نسوي صمغ او اثقال؟ صمغ. انا صمغ. يلا يلا نلزق اثقال. لا ما راح يصير هذا الشيء. Could I be any stronger? تبي قوية. راح عليها. My head. نجحنا. احسن. الحين كرة. سوي زيت او بامبر؟ زيت. شو يعني بامبر؟ بامبر يعني زيد الهواء بالكرة او زيت. زيت. انا اقول بامبر. Okay. يلا هنشوف البامبر. ننفخ زيادة. شباب تنفجر هي تطيح طق. Okay. نشوف يلا. Oh my head. يلا الحين تسريح حق شعرها. Styling spray او color spray؟ Color spray. شو يعني هذا؟ يعني هذا مثبت شعر او لون الشعر؟ مثبت شعر. لا اعتقد لون الشعر. انا احس مثبت شعر. Okay. من الصغر راح تعجبها. What? Oh no. ناسبها التسريح. يلا الحين بتسوي بخار في شعرها. خليه حار. شو نخليه اعلى درجة او نخرب الواية. ال wire عشان شي راسك يكون مكهرب. Okay ال wire. يلا. أوه. والله اني عرفت. Where did all of my hair go? وبتلبس باروكة. تسوي فيها عسل أو بودرة حكة. بودرة حكة. يلا. Ah. Oh. Ah. Yes. اضحك. طلعت تلفزيون. طلع دب. هاي شو؟ يلا شو تختار؟ فيلم رعب أو فيلم غامض؟ فيلم رعب عشان تخاف. يلا الحين تبي تهرب، نختار مطرقة أو سكروب. سكروب. آه. شو الفايدة من هاي؟ ما أعرف، ممكن أسكر على الباب. سكروب. سكروب. نشوف. أحسن. Yay. جالسة في الساونا. اوه ساونا وايد حارة. ذيك مرة دخلتها. يلا هي فرحانة. يلا stink up the sauna، يعني نوسخ الساونا. نسوي stink bomb. ريحة خايسة. أو bath bomb. خايسة؟ لا stink bomb يعني ريحة خايسة أو bath bomb. Stink bomb. Stinky bomb عشان تختنق. صوتها يضحك. وين صار بنفسجي؟ اختنقت تستاهل. صار ريحتها خايسة. يلا الحين سكر على الباب. سوي لها screw ولا steel rod؟ عصا نخليه بين ال Okay. يد المفتاح، يد الباب. عصا خليها بين يد الباب ما تقدر تطلع. بعد علوي. يلا المرحلة الثامنة. Day to sunbathe. لعبة تسبح أو تتشمس. يلا الحين تتشمس. سوي لها وساخة ولا منشار؟ وساخة عشان شي تنزعج. لا منشار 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 منشار. Okay يلا طيحها. يلا. طاحت. يلا الحين نسوي لوشن. عسل او barbecue sauce؟ عسل. عسل okay. بس barbecue sauce. Barbecue sauce barbecue sauce. لانه بيخلي ريحة وجهها خايسة. You just missed it. لا. يلا الحين باقي شمس. عسل عشان حاطين باربيكيو وخسرنا. الحين عسل تبي تصير زي sticky. احسن. يلا نسوي لها مسبح او فخ. يلا فخ. المحل كلهم ماي؟ هي كلهم ماي. كلهم المسبح هذين نلاقي محل كلهم ميتين. يلا سوي لها بالعكس هذا لا عشان بعد ما يلحقونها. فخ شبك احسن. فخ شبك. عرفت انا عرفت. اذا جبنا مسبح هم بعدين دخلوا داخل المسبح كلهم راح يموتون، بعدين هي راح تفوز. أنا ستيف او منتوس، لك ستيف عشان نسويها خليها تروح. Oh my stomach. Oh, must hurry. لا خليها تطيح. سكيت بورد. سكيت بورد. Oh, my head. أحسن. What a pretty dress. I'd look so pretty in it. يلا شو نسوي في الفستان؟ نمر أحمر. أنا الفستان وايد حلو علي. يلا نسويها النمر الأحمر. نمر نسويها نمر النار أو مقص. نمر النار. نمر النار. Oh, so itchy. راح تسبح. يلا نسويها ريش أو منشفة. نستخدم الرنش. هذا رنش. شكل معي. Oh. Ooh. Mm. Why is this not working? No water. Ugh. شو نسوي حق الحكة؟ body سبراي او heat spray. سبراي. نسوي آه. بخاخ الجسم او عشان Let me try يحرقها something جسمها. else. بخاخ الحريق. Ah. Oh. Ugh. Ugh. Ah. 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 Oh.